بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي طلبة مادة الدوائر الكهربائية 2. اليوم رح ندخل بموضوع جديد بالنسبة للدوائر الكهربائية، هو المagnetically coupled circuit. المقصود بالمagnetically coupled circuit اللي هو زي ما احنا شايفين الرسمة اللي أمامنا. احنا بنعرف انه إذا كان في عندي 1 inductors، معنى الكلام هذا انه أنا بيكون في عندي اللي هي لو مر في تيار كهربائي راح يتكون عندي فيض مغناطيسي احنا بنسميه الفلكس ويرمز له بالرمز فاي. الآن احنا السنجل اندكترز يعني متعاملش معه، راح نتعامل مع اللي هو التو اندكترز، بيكونوا قريبين من بعض بالشكل التالي، وواحد منهم بيكون بتأثر عليه تيار والثاني بيكون عنده على طرفيه اوبن سيركت، ولكن اكيد الثاني راح يتأثر بالفيض المغناطيسي اللي ناتج عن الاندكترز الاول. Consider two coils with self-inductance L1 and L2 that are in close proximity with each other. Coil 1 has N1 معناته عندي عدد لفات ملف الأول turns while coil 2 has N2. الآن لما بتمر في عندي تيار ال I1 of T بالكويلز 1 راح يتكون اللي هو الفلكس أو اللي هو الفيض المغناطيسي، وراح الفيض المغناطيسي يأثر على الكويلز 2. الآن الفلكس 1 راح يكون هو عبارة عن الفلكس 1 plus الفلكس 1 2. The two coils are physically separated. They are said to be magnetically coupled. ال V1 هي عبارة عن ال N1 ضرب ال D فلكس 1 على ال DT، وال V2 هي عبارة عن ال N2 ضرب ال D فلكس 1 2 على ال D2. The fluxes are caused by the current I1 flowing in coil 1. إذن الفلكس ناتج عن مرور التيار ال I1 بالكويل 1. الآن V1 تساوي ال N1 دي فلكس 1 على دي تي 1 ضرب دي اي 1 على دي تي، لانه احنا بنعرف انه بما انه انا في عندي هنا اللي هو الكويلز غاض وبتأثر بقيمة التيار، اذا معناته لازم التيار يكون له تأثير عليه بواقع دي اي 1 على دي تي، ويساوي L1 دي اي 1 على دي تي. اذا معناته ال L1 هي عبارة عن N1 دي فلكس 1 على دي تي 1. هذا بالنسبة لموضوع المagnetically coupled circuit. نيجي نشوف ال V2. نفس الشيء راح نلاحظ إن هي عبارة عن ال N2، ولكن هنا الفلكس دي فلكس 1 2، يعني الفلكس اللي على الاثنين الناتج من اللي هو الفلكس 1 دي تي 1 ضرب الدي اي 1 على دي تي. هنا راح يكون عندنا اللي هو عبارة عن M21 دي اي 1 على دي تي، والM21 هي عبارة عن القيمة الN2 مضروبة في الدي فلكس 1 2 على الدي تي 1. الآن الM21 is known as the mutual inductance of coil 2 with respect to coil 1. الآن ال V2 معناته راح تصير هي عبارة عن الM21 دي اي 1 على دي تي open circuit mutual voltage، لأنه زي ما انتم شايفين انه هنا عندنا بالرسمة اللي امامنا ال V2 هي عبارة عن فرق الجهد بين طرفي البوزيتيف والنيجاتيف، وهي عبارة عن open circuit. نيجي الآن منتابع برسمة من نوع آخر، نفس الرسمة السابقة، ولكن التيار بدل ما كان من طرف ال V1 صار التيار اللي هو من طرف ال V2. إذن هو عبارة عن I2 اللي هو بيعمل لي مجال مغناطيسي على اللي هو الكويل رقم 2، والكويل رقم 1 عندي طبعا على طرفي الانبوت إله open circuit. Now let current I2 flow in coil 2 while coil 1 carries no current. إذن معنى الكلام هذا إنه أنا أصبح التيار ال I2 هو اللي راح يأثر على الدائرة. إذن معناته هون راح يصير عندي فلكس ناتج عن ال I2 واللي هنا أنا بسميه فاي 2، والفاي 2 راح يكون عبارة عن الفاي
1 زائد الفاي 2. إذن ال V2 رح تساوي ال N2 دي فلكس 2 على دي تي، وتساوي N2 دي فلكس 2 على دي اي 2 مضروبة في الدي اي 2 على الدي تي، لأنه حكينا إنه هي الفلكس هاي ناتجة عن التيار الاثنين، إذا معناته لازم يدخل معي بالحسبة، وتساوي L2 دي اي 2 على دي تي، إذا معناته ال L هي عبارة عن ال N2 دي فلكس 2 على دي اي 2 is the self-inductance of coil 2. ال V1 اللي هي الأوبن سيركت عبارة عن ال N1 ضرب الدي فلكس 21 على دي 2 على دي تي، وتساوي ال N1 ضرب الدي فلكس 21 على دي اي 2 مضروبة في الدي اي 2 على الدي تي. طبعا بدي تنتبهوا انه انا كل ما بالامر اني ايش ضربت بسط مقام بالاي 2، يعني المعادلة اللي هون عندي واللي كانت ال V2 تساوي ال N2 دي فلكس 2 على دي تي، انا بس ضربت بسط مقام في اي 2 دي اي 2. اذا رح الاحظ انه ال V1 هي عبارة عن ال M12 ضرب ال DI2 على ال DT، وال M12 هي عبارة عن ال N1 مضروبة في ال D flux 21 على ال DI2. The mutual inductance of coil 1 with respect to coil 2. إذا ال M12 هي عبارة عن ال mutual inductance of coil 1 with respect coil 2. لاحظ هون M21 is known as the mutual inductance of coil 2 with respect to coil 1. هون العكس، ال M12 هي عبارة عن ال mutual inductance of coil 1 with respect to coil 2. إذن شفنا كيف بيتعامل مع الحالتين بشكل عام. بنهاية المطاف برجع بحكي لنا إنه الميوتوال inductance 1 2 تساوي الميوتوال inductance اللي هي 2 1، وهن متساويات، وأنا بعد هيك رح أعوض عنهم فقط بقيمة واحدة اسمها الأم. إذن الأم the mutual inductance between the two coils and measured in Henry. إذن هي عبارة عن inductance وتقاس بالهنري. هون بهمني أعرف the mutual coupling only exists when the inductor or coil are in close proximity and the circuit are driven by time varying source. الآن mutual inductance M is always a positive quantity. The mutual voltage اللي هو mutual voltage اللي هو MDI على DT may be negative or positive. أما بالنسبة للmutual inductance فهي دائما positive. بس mutual voltage ممكن تيجي positive أو negative، اللي هي عبارة عن just like the self-induced voltage LDI على DT. بعد هيك بنشوف ال reference polarity of the mutual voltage depend on the reference direction of the inducing current and the dots on the coupled coil. إذا ظهرت معنا هون كلمة جديدة اللي هي dots. شو هي هذول الدوتس؟ هي عبارة عن النقاط الموجودات معي بالرسمة اللي أمامي. الآن هذولا التو دوتس اللي موجودة بالكويل على جنب الكويل 1 وجنب الكويل 2 شو وظيفتهم؟ الآن إذا كانت تو دوتس من الأعلى فهذا يعني أن البولاريتيز على طرفي الإنبوت والأوتبوت متماثلة. يعني إذا كان هون بوزيتيف نيجاتيف معناته هون عندي بوزيتيف نيجاتيف. الآن إذا كان الدوتس عكس بعض بالشكل التالي، الانبوت بالأعلى والأوتبوت بالأسفل، فهذا يعني إنه البولاريتيز راح تكون عندي معكوسة. تمام؟ طيب نيجي الآن نشوف شو رح يصير معانا. الابليكيشنز اوف ذا دوت معناته هنا عندي اللي هي على الانبوت في عندي I1 ومطلوب مني أوجد قيمة ال V2، وعندي mutual inductance between ال L1 وال L2. إذا معناته ال V2 تساوي ال MDI1 على DT.
تي. بينما لاحظ الحالة الثانية هي نفس الرسمة ولكن الدوت هنا صارت بالأسفل، فمباشرة ال V2 تساوي ناقص الميوتوال اندكتنس DI1 على DT. الآن نيجي شوف هنا حالة ثانية من الابليكيشن اوف دوتس، ولكن أصبح عندي الاي 2 الموجود وبدي أوجد قيمة الفي 1 والدوتس متعاكسات، فرح ألاحظ بالحالة هاي إنه الفي 1 هو عبارة عن ناقص ام دي اي 2 على دي تي لأنهن الدوتس جايات متعاكسات. والحالة الأخيرة اللي هو إذا كان عندي 2 دوتس من الأسفل، فهذا يعني إنه أيضا أنا معتمد على الاي 2، فمعناته الفي 1 تساوي اللي هي الام دي اي 2 على دي تي. إذا لما يكون الدوتس الثنتين بالأسفل أو الثنتين بالأعلى بتكون قيمة الفولتية موجبة، إذا كان متعاكسات بتكون قيمة الفولتية السالبة. الآن ممكن يجي عندي التو دوتس بالسيريز كونكشن من الاندكتنس. دوت convention for coil in series aiding connection. إذا هذول عندي series والدوت شو مالهن جايات متماثلات، يعني هاي على بدايتها وهاي على بدايتها، فرح يكون عندي بالحالة هاي ال توتال هي عبارة عن L1 زائد ال L2 زائد 2M زائد 2M لأنه كل L إلها قيمة M. بينما إذا كان الدوت هنا بالسيريز متعاكسات، يعني هاي جاية على البداية وهاي جاية على النهاية، فرح تكون التوتال L هي عبارة عن L1 زائد L2 ناقص 2M. هذا بالنسبة للابليكيشنز على الدوتس اللي احنا تعاملنا معهم. نيجي الآن نشوف لو كان في عندي دائرة بالشكل التالي اللي هي Analyze the circuit shown in figure، وكانت الدائرة مكونة من اللي هي عندي عبارة عن 2 دوتس اللي احنا شايفينهم أمامنا وبدنا نحلل هاي. لو كان عندي دائرة بالشكل الهاي وبدي أعمل لها analysis، طبعا الدائرة هاي فيها 2 voltage source V1 و V2، 2 inductors L1 و L2 و 2 resistance R1 و R2. أفضل طريقة لتحليل الدائرة هاي إذا كانت الدائرة معطاة معاي بالتايم دومين، إذا إني أستخدم ال KVL لأنه في عندي 2 مش أو 2 لوبس. فطبعا هنا الفولتج ال V1 راح ينتج لي تيار يخرج من الموجب ويعود للسالب، وال V2 أيضا راح ينتج لي تيار يخرج من الموجب ويعود للسالب. فراح تلاحظ إنه التو كرنتس جايين اللي هي عكس بعض. طبعا عكس بعض أدى بالتالي إلا إنه هذا راح يكون هابط بالL1 وهذا هابط بالL2. نيجي نشوف كيف راح نكتب معادلة الKV اللي هي عندي الكويل 1. الكويل 1 عنده قيمة الV1 تساوي الI1 في الR1 زائد ال احنا بنعرف انه فرق الجهد على طرفي الاندكتنس هو عبارة عن ال دي اي على دي تي، معناته L1 دي اي 1 على دي تي مضاف له الميوتوال اندكتنس ام اللي ناتج عن تيار الاي 2. اذا ام اي 2 دي اي 2 على دي تي. الآن بدنا نكتب معادلة الكويل 2 اللي هي ال V2 راح تساوي ال I2 في ال R2 زائد ال L2 في ال DI2 على ال DT زائد الميوتوال اللي هي ناتج عن ال DI1 وال DT. هذا يعني يعتبر من أبسط الحالات اللي أنا ممكن أشتغل عليها وأوجد اللي هي قيم فرق الجهد في دائرة ميوتوال من الشكل التالي. نشوف نفس الدائرة هاي ولكن بدي أكتب لها اللي هي العلاقات بالفريكوانسي دومين، يعني نفس الدائرة اللي معاي هنا أنا اللي هي كانت موجودة بالشكل التالي، وبس بدي أكتب لها اللي هي بالفريكوانسي دومين. معناته بالفريكوانسي دومين إذن ال ما رح تكون عندي ال، رح تكون هي عبارة عن جي أوميجا L1 وهون عندي جي أوميجا L2، ورح أشوف كيف هالجي هاي رح تتأثر معاي لأنه أنا هون حسبت التيارات باللي هو التايم دومين لما كانت عندي ال وفي عندي اللي هي الدي اي على الدي تي. الآن بالفريكونسي دومين ما في عندي دي اي على دي تي لأني أنا هون راح أستخدم اللي هي الامبيدنس اوف ذا اندكتر اللي هي الاكس
L. إذا معناته ال V1 هي عبارة عن R1 زائد J أوميجا L1 في I1 زائد J أوميجا M في I2. ليش؟ لأنه أنا هنا ال L1 راح أستبدلها ب J أوميجا L، وال L2 راح أستخدمها أيضا أستبدلها ب J أوميجا L، والأم الميوتوال اللي موجود عندي هنا راح أستبدله ب J أوميجا M. إذن راح تطلع معي ال V1 R1 زائد J أوميجا وأوميجا L1 I1 وزائد J أوميجا M I2. الآن ال V2 راح تصير عندي بالعكس اللي هي J أوميجا M I1 زائد ال R2 زائد J أوميجا L2 I2. طبعا بعد شوي راح ناخذ أمثلة ونعوض بهالمعادلات هاي بشكل مباشر. ناخذ الآن أناليسيز لدائرة ثانية فيها single voltage source، يعني فيها بس واحد voltage source وفيها Z load. إذا هنا في عندي V وعندي Z1 وعندي اللي هو الكويل أصلا معطيني إياه اللي هو الفريكونسي دومين J أوميجا L1، والكويل 2 معطيني إياه بالJ أوميجا L2، وعندي Z load. الآن لو كتبت المعادلة الأولى فهي V تساوي Z1 زائد J أوميجا L1 في I1 ناقص اللي هو الميوتوال اللي عندي ناقص اللي هي راح تكون عندي اللي هي ال V تساوي Z1 زائد J أوميجا L1 I1 ناقص J أوميجا M I2. ليش ناقص؟ لأنه ال I1 راح يكون تيار هابط وال I2 راح يكون تيار صاعد، فمعناته هون راح تكون عندي سالب. بينما لو شفنا المثال اللي قبلها كان عندي ال I1 وال I2 اثنيناتهم راح ينزلوا اللي هي الكويلز L1 وال L2 بنفس الاتجاه، عشان هيك كانت الإشارة موجبة. نيجي ناخذ اللوب الثاني. طبعا اكيد فيهاش فولتج سورس، معناته الصفر يساوي الميوتوال اللي هو ناقص J أوميجا M I1 اللي هو بده ياخذ بتأثير ال I1، وهون عندي اللي هي ZL زائد J أوميجا L2 مضروبة في ال I2، وتشكل عندي وتكون معادلتين ممكن اني اتعامل معهم واحلهم. نيجي الآن نأخذ مثال على الكلام هذا. المثال بقول لنا calculate the phasor current I1 and I2 in the circuit of figure. إذا عندي دائرة فيها single voltage source وفيها 2 coils وفي عندي capacitor وفي عندي resistance وبدي أشتغل عليها. الآن باخذ بالنسبة للكويل 1، طبعا بلاحظ إنه هون التيار والتيار رح يكون بنفس الاتجاه لأنه اثنيناتهم ناتجات عن تأثير اللي هو الفولتج سورس 12 للزاوية 0. إذا ببلش من هون ناقص 12 وهون عندي ناقص J4 زائد J5 I1، وعندي الميوتوال اللي هون هو عبارة عن ناقص J3 I2 يساوي 0. وقلنا ليش ناقص J3؟ لأنه هذا التيار راح يكون هابط وهذا التيار راح يكون صاعد عكس اتجاه بعض. الآن بنبسط المعادلة ونشتغل عليها، فبتصفي على أساس أنه JI1 ناقص J3 I2 تساوي 12. بناخذ اللوب الخارجي، واللوب الخارجي اللي هو الكويلز 2 راح نلاحظ أنه راح نبدأ بالناقص J3 I1 لأنه هاي بدي أخذها بدلالة ال I1. ال I2 راح يكون عبارة عن اللي هي J6 زائد 12 I2 يساوي 0. ونفس الشيء برتب المعادلة فبطلع معي ال I1 تساوي 12 زائد J6 I2 على J3، بقسم على J3 فبطلع معي 2 ناقص J4 I2. I1 يساوي 2 ناقص J4 I2. باخذ ال I1 بعوضه بالمعادلة هاي فبتصير المعادلة كلها بدلالة ال I2، فبقدر أوجد ال I2 اللي بتساوي 12 على ناقص J4. الناقص J4 هاي بحولها من الريكتانجولار فورم ل البولار فورم، فهاي 12 للزاوية 0 وهاي بتصير مقدار للزاوية، فبطلع معي المقدار 2.91% للزاوية 14.4
باخذ الاي 2 بعوضه بالمعادلة هاي، فبقدر اوجد الاي 1. هذا المقدار 2 ناقص جي 4 هو ريكتانجولر بحوله لبولر، والاي 2 معي بالبولر الضرب معناته بضرب المقدارين وبجمع الزوايا، فبيطلع معي 13.1% للزاوية ناقص 49 و39%. وهيك بنكون اشتغلنا شوي على اللي هي دوائر الماغنيتيكال كابلد سيركت. ونشوف هالدوائر هاي طبعا ان شاء الله بالمحاضرات القادمة اللي هي رح ناخذ عليها امثلة اكثر ونتوسع فيها اكثر. لهون يعطيكم الف عافية ونشوفكم على خير المحاضرة الجاي.